ناوليني الادوات. قولي يا رب. يلا اعطي، يلا يلا اعطي، قول يا رب، يلا اعطي اعطي، يلا كمان شوية، يلا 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 اعطي. ها هينا خلصنا، يلا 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 كمان شوية اعطي، هيا يلا يلا. إن شاء الله عجبوك الأغراض اللي جبناها. كتير، تعيش وتجيب لنا يا رب. الله يديك الصحة. هلا قولي لي، إيش حتلبسي أول يوم؟ حلبسه زهر. زهر؟ بدي أعدل عليك في الألوان. المولود الولد بيلبس أزرق. بمزح معك. الله يقومك بالسلامة ويجي هاليوم على خير يا رب. أهم إشي يجي بصحة وسلامة، بديش غير هيك يا رب. بحر كتير اليوم حلو زي المولود اللي بده يجينا. ضليتك على اسم محمود؟ إن ربنا راد إن شاء الله اللي بدك إياه بصير. واذبح له طير الحمام. روح يا حمام لا تصدق، بضحك على محمود تينام. الحمد لله على سلامتك يا خال. الله يسلمك. الحمد لله على سلامتك يا أمل. الله يسلمك. اسمك بيعطينا أمل إنه إحنا نطلع من هان. كريم. بستنى اللحظة هذه من زمان. رح يرجع كريم يا خال، ويحمل ابنه بين ايديه ويضمه على صدره. ان شاء الله يا رب. يا رب. يلا تنام، يلا تنام، واذبح له طير الحمام. روح يا حمام لا تصدق، بضحك على محمود تينا. يلا نام، يلا نام، واذبح له طير الحمام. روح يا حمام لا تصدق. فليأتي الحصار، فليأتي الحصار، فليأتي الحصار، فليأتي الحصار، جسدي هو الأسوار، فليأتي الحصار، جسدي هو الأسوار، فليأتي الحصار، وأنا حدود النار، فليأتي الحصار، وأنا حدود النار، فليأتي الحصار. جسدي هو الأسوار، فليأتي الحصار.